صباحكم بألف خير وأهلا وسهلا فيكم من جديد. تنتشر الشكاوى المتعلقة بالتهابات مجرى النفس عند الأطفال بشكل متكرر وواسع، عشان هيك من الضروري إنه نعرف نشخص هاي الحالات اللي بتؤدي لضرر ملحوظ عند الأطفال. قد يصاب الطفل بتسارع في معدل التنفس وزيادة في النبض، وهي الأعراض المميزة للإصابة بالتهاب رئوي. موضوعنا اليوم مع دكتور جورج مسيح، أخصائي أطفال وحديثي الولادة، نطرح عليه مجموعة من الأسئلة المتعلقة بالتهاب الرئة عند الأطفال. صباح الخير دكتور. صباح الخير لكم وصباح الخير لجميع المشاهدين إلى فضائية الفلسطينية. دكتور، يعني التهابات الرئة هي واحدة من الالتهابات، من كم من الالتهابات اللي ممكن يصاب بها الأطفال بهاي الفترة وبالشتاء تحديد، والناس تسأل عن هذا الموضوع كثير، فيمكن تتفق معي إنه إحنا جيد إنه خصصنا هذا الموضوع في هاي الفترة. نعم أتفق معك، لأنه هذا من الأمراض الشتوية اللي بنشوفها، وطبعا هناك أسباب إلها يعني رح نتكلم عليها، وطرق التشخيص والعلاج طبعا مهمة لكل المشاهدين أن يعرفوها، وإذا كان في كمان مضاعفات من هالموضوع هذا لازم يعرفوها كمان المشاهدين. ونبدأ من السؤال الأول هون، إنه نحكي أكثر، تشرح لنا أكثر كمان للمشاهدين، لأنه مرات بنميز من ما بنميز بين التهاب رئوي والتهابات أخرى في منطقة الرئة، فنحكي عن الالتهابات الرئوية. نعم، يعني بنقصد في الالتهابات الرئوية إحنا اللي هي التهابات أنسجة الرئة. الرئة فيها أنسجة مثل باقي أجهزة الجسم الأخرى. لما تصاب بالالتهاب هذا المعروف بالتهابات الرئة أو التهابات الرئوية. طبعا هون عادة الالتهابات الرئوية مش كتير شائعة مثل التهابات الزكام والرشح واللوزتين والتهابات الأذن، مش كتير شائعة زيها. هي تأتي كمضاعفات لحدوث التهابات في الجهاز التنفسي العلوي، وتنتقل بعد عدة أيام 3-4 أيام إلى الرئتين من الداخل، إلى أنسجة الرئة، ويسبقها دائما سيلان بالأنف وحك بالأنف وسعال وحرارة مرتفعة خفيفة، وبعدين بعد 3-4 أيام بتصير حالة الطفل تسوء أكثر، وممكن اعتبارها التهاب بأنسجة الرئة في حال ارتفعت درجة الحرارة ارتفاع شديد، صار في تسارع في النفس أو ضيقة في النفس، تضايق بالنفس أو تصفير أو تزمير أو وجع بالرئتين نفسها لما بأخذ الطفل التنفس، مع سعال مستمر وبلغم، وأحيانا ريحة البلغم بتكون كريهة أو لونه بيكون أصفر أو أخضر، مش مثل لون البلغم الطبيعي الأبيض أو المبيض. فمن هون نقدر نعرف انه صار في التهاب في الجهاز التنفسي السفلي اللي هي الرئتين، في أنسجة الرئتين، وهذا يشكل نوعا ما خطر على حياة الطفل. احنا بنحكي عن فئة الأطفال من عمر مثلا عدة أشهر لعمر 2 وبعدين من عمر 2 لعمر 6 سنوات وبعدين أكثر من 6 سنوات. فالجنين ممكن من أول ما يولد، يعني بعد فترة قصيرة نعم. يبدأ هذا الشيء نعم. ظاهر نعم. هون بدي أسأل، هل يعني ممكن الأهل، يعني كيف ممكن الأهل يميزوا إنه في مشكلة في هذا الموضوع أو في بداية التهاب؟ وكمان إيش الفرق إذا العائلة بتنتبه من أولها أو بتتأخر وهي مش فاهمة إيش اللي عم بيصير مع الطفل؟ نعم، كما ذكرنا يعني من أحد مميزات الالتهابات الرئوية انه ارتفاع شديد بدرجه الحراره، اعياء بالطفل، رفضه للاكل ورفضه للعب ورفضه للحركه، ميله للنوم، تسارع بدقات القلب وتسارع بعدد التنفس. احنا بنعرف انه عدد مرات التنفس عند الاطفال مثلا بتكون تحت ال40، فاحنا ممكن نكون نشعر انه في تنفس سريع عم بيصير عند الطفل. هذا يمكن اكثر واحد، يعني هذا اكثر عرض بيميزه عن الاعراض اخرى، يعني درجه الحراره ممكن تكون لاسباب مختلفه، ولكن يمكن التنفس اللي بيقدر يلتقطوا الاهل منه انه في مشكله. نعم، هذه من الاشياء المميزه لالتهاب الجهاز التنفسي السفلي او التهاب الرئتين. ذبول عام بالجسم، قحه مستمره او متقطعه، قحه جافه او مع بلغم، احيانا اوجاع في البطن، تقيؤ، خاصه اذا كانت الالتهابات الرئويه بمحاذاه حجاب الحاجز، هذه بتعطي اوجاع في البطن او بتعطي احيانا تقيؤ، وبتكون حاله الطفل يعني سيئه نوعا ما مقارنه مع التهابات الجهاز التنفسي العلوي. دكتور، هل بيكون في أكثر خطورة أو أقل خطورة بتعتمد على عامل العمر؟ إذا كان أصغر هل بيزيد من خطورته، وإذا كان أكبر هل بيقلل أو ممكن العكس؟ نعم، كلام صحيح. التهابات الرئة في أول 3 شهور من عمر الطفل بتكون شائعة أكثر مقارنة في الأعمار الأخرى، وأخطر أو أقل؟ لأنه المناعة عندهم بتكون مش مكتملة 100%. كل المناعة الموجودة عندهم بتكون مكتسبة من خلال الأم خلال فترة الحمل، وغير كافية لحمايتهم من الأمراض. لذلك
التطعيمات نبدأها في فترة مبكرة بعمر شهرين، أول تطعيم بياخده الطفل، وحمايته من السعال الديكي مثلا، واحد من الالتهابات التي تؤثر على أنسجة الرئة. رح نتكلم كمان شوي عن مسببات التهاب الرئة. فالتطعيمات مهمة جدا من شان حماية الأطفال، ولكن أي التهاب في الرئة في أول 3 شهور من عمر الطفل يشكل خطر مقارنة مع أعمار أخرى. وكل ما كبر الطفل بتكون مناعته أكثر، وكل ما تصدي للأمراض وخاصة التهاب الرئة بيكون أقوى. عشان هيك بنضل نقول المناعة ثم المناعة للأطفال بالتحديد. كل ما إحنا بنشتغل على إنه مناعتهم تزيد، إحنا عمليا عم نؤدي لوقاية من الكثير من الأمراض. عشان هيك بس نحكي عن حليب الأم، عن الاهتمام بالمرحلة الأولى لتقوية المناعة. كل الأمراض دائما بنقول إنه أساسها المناعة، إذا في مناعة قوية معناها في تصدي للأمراض بشكل أكبر. وهون بنيجي للسؤال اللي ممكن هلا الناس والأمهات اللي عم بيحضرونا كمان بيفكروا فيه، إنه إيش سبب التهاب الرئة؟ نعم، مسببات الالتهابات الرئوية مسببين رئيسيين احنا بنشوفها في منطقتنا هون. أول شيء الالتهابات الفيروسية والالتهابات البكتيرية. هلا بيجي واحد بيقول طب شو الفرق بين الالتهابات الفيروسية والالتهابات البكتيرية؟ الفيروسات في تكوينها تختلف عن البكتيريا. الفيروسات بحجمها وتشكيلها التكويني تختلف عن البكتيريا. في هناك أدوية لمعالجة البكتيريا والقضاء عليها، وأيضا الفيروسات في أدوية خاصة للتعامل معها، ولكن لا يحبذ استعمالها إلا في حالات نادرة جدا يمكن تحديدها. فهناك في فرق بين التهابات فيروسية والتهابات بكتيرية. على رأس الالتهابات البكتيرية اللي بتسبب التهاب الرئة أنواع كثيرة، منها البكتيريا الستريبتوكوكس والنيموكوكس والأسماء كثيرة من البكتيريا طبية معقدة يعني طبية معقدة. وهناك أكثر من 10 إلى 15 نوع من الفيروسات التي تسبب الالتهابات الرئوية، بما فيها التهاب الرئة الحاد. فيعني التمييز ما بين الالتهابات الرئوية والبكتيرية بتم عادة بالفحص الطبي من قبل الطبيب، وعمل فحوصات مثلا صورة أشعة للطفل للتأكد من وجود التهابات رئوية حادة، وعمل فحص دم أو زراعة للدم. واحيانا اذا كان الطفل اكبر شوي ممكن اخذ البلغم وفحصه في المختبر والتاكد من وجود بكتيريا او عدم وجود بكتيريا. هل تشخيص التهاب الرئه بالنسبه للاطباء هو تشخيص دقيق وصعب جدا، او كمان بيكون مع الاطباء واضح؟ يعني ممكن يكون التهاب، يعني لانه يعني بنفرق بين التهاب الرئه والتهاب القصبات الهوائيه، يعني في كل مجرى التنفس رح يكون في عده محاور للالتهابات. هل هذا سهل على الاطباء او كمان هو بيحتاج لتدقيق؟ هناك اعراض تقريبا مشتركه كثيره ما بين التهاب الشعب الهوائيه والتهاب القصبات الهوائيه والتهاب الرئه، في اعراض مشتركه كثير بيناتهم. ولكن لو حددنا التهابات الرئه الرئويه بتكون عاده الطفل بيكون متعب اكثر، سك اكثر، يعني بيكون مريض اكثر، وحالته العامة بتكون أسوأ نوعا ما من الأطفال الثانيين. الأشياء المشتركة مثلا حكينا ارتفاع بدرجة الحرارة، وجع بالصدر، القحة، السعال المستمر، والتصفير أو التزمير ممكن نشاهدها في عدة أمراض، من ضمنها التهابات الرئة الفيروسية تعطي تصفير وتزمير، وهذا إشي معروف. يعني على الطبيب المعالج ليست بالامور الهينه او السهل التفريق بيناتهم، الا اذا اضطر انه يعمل مثلا صوره اشعه منشان نتاكد اذا كان في التهاب رئوي في انسجه الرئه نفسها او غير موجود، وعمل فحوصات للدم. عاده الالتهابات البكتيريه بالرئه بتكون كريات الدم البيضاء مرتفعه جدا، وخاصه جزء منها اللي هي نيوتروفيلز بتكون مرتفعه كثير، وايضا عمل صوره شعاعيه بتساعد على التشخيص، وكما ذكرنا سابقا عمل فحص للدم وفحص للبلغم اللي بيطلع من الطفل عند القحة. فهذه يعني أشياء تشخيصية مساعدة لتشخيص التهاب الرئوي الحاد عند الأطفال. فمن هون يعني الأهل لازم ينتبهوا، يعني الصورة النمطية اللي بتصير عند التهاب الرئة عند الأطفال، الطفل بيكون كويس عادي طبيعي، أخذ العدوى، ممكن تكون التهاب فيروسي في الجهاز التنفسي العلوي مثل زكام ورشح وسيلان بالأنف مع حكة، ارتفاع بسيط بدرجة الحرارة، قحة، هذه أشياء كلها بنشوفها احنا. وبعد 3-4 أيام بتصير حالة الطفل أسوأ، بصير في عنده تسارع في النفس، بصير في عنده حرارة مرتفعة شديدة، عدم قبوله للأكل، الخمول، القحة المستمرة، بلغم، والجرشة بالصدر، يعني باللغة العامية بنقول جرشة، التصفير، التزمير، الجرشة، هذه كلها بتكون أعراض لوجود التهاب تنفسي
بالرئتين طيب. من الأسفل. كلمة التهاب يعني إنه هو فترة مؤقتة صح دكتور؟ نعم. ولا لا ممكن يكون نعم. ممتد؟ احنا كل كلامنا هذا عن التهاب الرئوي الحاد، فترة مؤقتة. بقصد إذا كان في علاج بالتالي احنا بنتخلص من الالتهاب. يعني سؤالي بيروح في محل اللي هو ايش مضاعفات الالتهاب؟ ليش الناس كمان لازم تقلق وما تقولش انه بلكن بتحسن، حتى لو انا سامعه انه في زي ما انت قلت لنا بدايه صوت او صفير تقريبا في نفس الطفل. ليش بنخاف من التهاب الطفل من التهاب الرئه وليش لازم نتابعه؟ نعم، الالتهاب الرئوي كما ذكرنا يشكل نوعا ما خطوره، خاصه عند الاطفال اللي عمرهم صغير لسه عده اشهر. ممكن يصير احد المضاعفات تجمع صديدي داخل الرئه، او ما يعرف بكيست بدمل داخل الرئه. هذه احد المضاعفات تاعتها اذا لم يتم العلاج مبكرا وسريعا وبالعلاجات المضادات الحيويه القويه لمعالجه هذا الالتهاب. او يتجمع ميه بالرئه، وهذا بنشوف احنا بعض الحالات بالغشاء الرئوي بتجمع ميه مع صديد، وهذه يعني اعراضها استمراريه الاعراض لاكثر من اسبوع، اكثر من 10 ايام، مع ارتفاع بدرجه الحراره، مع الطفل بيكون في حاله اسوأ من اول. احيانا بيصير في مضاعفات مثل تسمم في الدم، تقريبا 15 ل 20% من الاطفال المصابين بالتهابات رئويه حاده بيصير في عندهم تسمم في الدم، يعني البكتيريا طلعت من الرئتين الى الدم وعملت تسمم في مجرى الدم. هذه من الحالات النادره زي ما قلت لك 15 20%، ولكن يعني هذه احد المضاعفات اللي ممكن امتداد الالتهاب من الرئه الى مناطق اخرى بالجسم، سحايا والتهاب الدم والتهاب الكلى وما شابه ذلك. إذن في خطورة منها إذا لم يتم تشخيص الطفل مبكرا وإعطائه العلاج المبكر. دائما بنقول وبنسأل عن موضوع الوقاية، يعني كيف نقدر، خاصة أنك حكيت السبب فيروس أو بكتيريا، بالتالي نقدر نحكي عن موضوع الوقاية، وهي نصيحة لكل الناس خاصة أنه في مختلف الأعمار، إحنا عم نحكي لكل فئة الأطفال. نعم، يعني الحقيقة هناك 8 نصائح حضرتها لكل المشاهدين الأمهات والأباء وكل من يشاهد تلفزيون فضائية الفلسطينية، 8 نصائح لاتباعها والانتباه إلها لحماية أطفالهم من الالتهابات بشكل عام، وبالذات من الالتهابات الصدرية، التهابات الرئة. تفضل. أولا، التطعيمات وجدت لحماية الأطفال، والحمد لله في فلسطين نسبة تطعيم الأطفال عندنا نسبة عالية جدا، تكاد تكون أكثر من 95% في كل مطاعيم الأطفال بياخذوها، لأنها متوفرة في المراكز الصحية الحكومية والمراكز الصحية التابعة لوكالة الغوث ومراكز صحية أخرى مجانية. هذه تطعيم الأطفال نقطة مهمة جدا. نمرة 2، النصيحة الثانية، وجدوا أنه اللي بيساعد على انتشار هذه الأمراض الأيادي المتسخة، الأيادي المش نظيفة، وخاصة اللي بيحطوا إصبعهم بتمهم أو بيمسكوا أشياء مش نظيفة، وهذه وسيلة لواحد بيسلم على الثاني مثلا بيكونوا إيديه مش نظاف، تنتقل الجراثيم بطريقة غير مباشرة من الشخص المصاب إلى الشخص السليم. غسل اليدين جيدا، تركيز عليها، منظمة الصحة العالمية تركز جيدا لحماية الأطفال، تعويدهم على غسل اليدين جيدا لمدة 20 ثانية نص دقيقة، مش بس تحطهم تحت المي وخلص يمشي. كثير من الأمهات بغسلوا ايدين أولادهم، بحط تحت المي بترشرش شوية مي عليها لا، جيدا، مرتين 3 مرات 4 مرات، أن يدخلوها عادة من عادات الأطفال. كيف بفرش أسنانه يصير يغسل إيديه. هذه النصيحة الثانية. النصيحة الثالثة، تجنب الاختلاط والجلوس جنب المصابين. هذه كتير مهمة. من هون الفيروسات، من هون البكتيريا. نعم، احنا بنعرف انه الالتهابات الفيروسية والبكتيرية اللي بتتعلق بالجهاز التنفسي يعني تنتقل بطريقتين، طريقة مباشرة اللي هي عن طريق الهواء والرذاذ، العطس في الهواء والقحة والعطس هذه كلها بتنشر الميكروبات في الهواء، وشخص سليم بيكون قاعد منه على بعد متر أو مترين يلتقط هذه الجراثيم وبصير يعمل الالتهابات. وهناك طريقة غير مباشرة كتير، لما يعطس الواحد ويطلع مثلا على الأسطح المكشوفة بيجي واحد نفس تاني. الأغراض مع أشخاص آخرين. آخرين. البليفونات، هلا البليفونات والآيباد والآيبود في الصف، في الدروج، كل المدرسة، هذه الأسطح بتكون معباية بالجراثيم، معباية بالجراثيم، فيجب الانتباه إلها. مسحها باستمرار، على الأم تنظيف ومسح باستمرار مشان حماية أطفالها. النقطة الأخرى، النصيحة الأخرى اللي هي التغذية كما ذكرنا سابقا، تقوية جهاز المناعة، التغذية الجيدة. يجب الأطفال أن يكون في غذائهم اليومي وجبة من البروتينات، اللحمة، الدجاج، السمك، الحليب أو البيض مشكل.
وجبة من الفواكه كما ذكرناها. الفواكه تشمل كل الفواكه، وفي فيتامينات ألوان سي. وأشكال مختلفة. نعم، في فواكه محتوية على فيتامين سي عالي مثل البرتقال والليمون والكلمنتينا والكيوي والجوافة، تحتوي على فيتامينات سي عالية يجب الإكثار منها. ثالثا العناصر الأخرى اللي هي الكربوهيدرات النشويات، يجب على الطفل أن يأخذ يوميا سواء كان رز، معكرونة وما شابه ذلك، يعني التنويع في الأكل. الابتعاد عن الشيبس والمقرمشات، لأن هذه أول شيء بتسد الشهية عن الأكل وغير مفيدة مقارنة مع الأشياء. الخضروات استبدالها المقرمشات هذه بالخضار والفواكه والجزر والفلفل الأخضر والفلفل الأحمر وكلها ما شابه ذلك. ونصيحة أخرى كمان بنقول تعويد الأطفال حتى في الأيامات الباردة على الرياضة. الرياضة تنشط جهاز المناعة وتقوي جهاز المناعة وتعطيهم نشاط دائم ومستمر. فعلا يعني الأهل كلهم بيعتمدوا على السيارات، حتى اللي ساكنين بعمارات بيعتمدوا نعم. على استخدام المصاعد، فكمان الناس تتحرك منيح، تستخدم الدرج على الأقل إذا ما كانش في يوم نشاط نعم. يقدروا يعملوا فيه حركة. نعم. والنصيحة الأخيرة اللي هي عدم الوجود في أماكن اكتظاظ، خاصة غرف الصفوف ولا دور الحضانة. احنا بنعرف انه هدول أمكنة أو أماكن يكتظ فيها الطلاب، مثلا بتلاقي لك 10 أطفال في غرفة موجودين في الحضانة، هذا إذا كان في طفل مريض ممكن أنه يعدي كمان طفلين أو 3 حواليه. يمكن هون الأهل لازم ينتبهوا أكثر إذا طفلهم هو مريض، فبالتالي ممكن يعني يتغيب أيام. وتهوية الغرف. أكيد تهوية الغرف، احنا في عادة عند الناس بيقولوا لا سكروا الغرف وسكروا الشبابيك مشان ما يدخلش هواء. هذا خطأ، مفهوم خاطئ. تهوية الغرف وتجديد الهواء، لأن الهواء المحصور يساعد على انتقال الجراثيم بسرعة أكثر. شكرا لك دكتور، يعني 8 نصائح وزنهم ذهب إذا الناس بتستثمر فيهم منيح على صحتهم وعافيتهم وأهم شيء لأطفالهم. شكرا كثير لك، نهارك سعيد وإن شاء الله دائما دافئ وبصحة جيدة إن شاء الله. نتمنى لكل أطفالنا الصحة والعافية والابتعاد عن المرض واتباع هذه النصائح اللي ذكرناها سابقا. شكرا دكتور لك، يعطيك ألف عافية. شكرا. مباشرة تنتقل مشاهدينا إلى الزميلة ريما المصري، ابقوا معنا.